يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، نبي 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 يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، رسول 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 يا وفي العهد والذمم وحميد السعي والشيم، أمين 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 يا رسول الله يا عمدتنا، يا إمام الأنبياء الأمنا، خاتم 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 والفقيد المحض معترف منه بالإفلاس والعدم، رحيم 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 وصلاة الله خالقنا تتغشى سيد الأمم، مصطفى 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 يا وجيه الدين والكرم
وحليف العلم والحكم نبي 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 كريم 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 كريم